came here as a Fulbright specialist to help Tunisian game developers and designers to learn more about computer game design. دوب ما سمعت بال formation هذه direct عملت enregistrement. اللي فرحني اكثر اني نلقى بروفيسور كيما بروفيسور سانغ، حسيته انسان دعمنا. تنسي نحن كي نمشيو du patrimoine عظيمين عندنا في تونس، اماكن عندنا في تونس ياسر مزيانه نمشيو لهم، يبداو يقولوا كان هذا، كانت هكا البنية هذه، كانت هكا. donc نحاولوا ديما نتخيلوها كيفاش كانت، mais ما نوصلوش l'image réelle. حاجة كي هذه بالحق تفرحك، et surtout توا معناها حاجات de patrimoine tunisien يدخلوا معاهم des nouvelles technologies كيما هكا، صدقني تصير une révolution. ال workshop هذا تعلمنا الحاجات نتاع التكنولوجي الجديدة l'immersive، tout ce qui est réalité augmentée، tout ce qui est réalité virtuelle، اللي هي حاجة تنجم تعاوننا برشا surtout في ال valorisation تاع ال patrimoine، vu اللي marginalisé شوية معناها ال patrimoine في تونس. عندنا potentiel ياسر مزيان que ce soit في l'architecture. تحلت عينينا على des idées جدد نجموا نخدموا بهم ال patrimoine culturel tunisien à travers des jeux اللي نجموا يخليوا les jeunes يعملوا كيف على les jeux، وفي نفس الوقت ينجموا يتعرفوا على ال patrimoine culturel نتاع تونس.